القرية اليابانيه. سالينا الدروج، قلت لاباس، شوف طلع عاوتاني كيداير. They want eat something. They wait there something. People. هاد البلاصة هادي اول وحدين جاو ليها هما الشينوا، مسموح بها باش يكون فيها كازينوات وهذاك الشيء ديال القمر. هي هاد المنطقة هادي ديال البساط، تبارك الله. هنا groupe ورا groupe ورا groupe ورا groupe، هادو كلهم كرعين ديال الحلوف ماشي ديال البقري. دابا حنا كنتواجدوا في القرية الفرنسية في كوالالامبور. كاين القرية الفرنسية هنا، كاين القرية اليابانيه. حنا غنشوفوا القرية الفرنسية دابا، من بعد نضربوا دوره في القرية اليابانيه. كيسميوها القرية الفرنسية لانهم مصوبين على الطراز الفرنسي. هي اصطناعيه يعني ماشي قديمه، ولكن دايرين على الطراز الفرنسي باش يجلبوا السياح ليهم. وهذه القرية هذه بصراحة جات فوق الجبل، جات في بلاصة منطقة عالية خارجه على كوالالامبور. هي ما تابعش كوالالامبور، هي تابعه لمقاطعه اخرى. هذا واحد المنظر وسط الجبال ما خيالي خيالي، وشي خضوره، يعني الشتاء موجودة والخضوره موجوده، ولكن الخضوره على خضوره كتختلف. هذيك خضوره HD وهذه 4K 4K. شوف نقدم لكم السيد اللي معايا، هو اللي بصراحة معاوني اليوم على هاد الرحله، هو اللي كيدورني، هو اللي كيديني الاماكن لان بلايص بعاد على بعضياتهم. باش نختصر الوقت كنقدموا لكم سي احمد من ماليزيا، Malaisian هوايا. You can say hello to my people in Morocco. Hi, السلام عليكم. وعليكم السلام. هو اللي كيوريني هاد المناطق هادو، والمعلومه اللي عطيت دابا هي غلطه بان راه اصطناعيه، هو قال لك لا. ال village الفرنسي، يعني القرية الفرنسية راه ماشي اصطناعيه، هي عندها اكثر من 50 عام ولا 60 عام. كانوا الفرنسيين ساكنين هنا، وهما اللي داروا زعما المعمار ديالهم، داروا كانت ثقافتهم هنا، يعني دولة فرنسية صغيرة في وسط كوالالامبور. هي تمت عليها اصلاحات وتمت عليها التجديد ديالها، ولكن باقا بالمعمار الفرنسي القديم ديالها، كما القرية اليابانيه. القرية اليابانية حتى هي كانوا اليابانيين عايشين فيها ودايرين ثقافتهم تما والمعمار ديالهم ودايرين كلشي حياتهم تما، كاينه كانهم في اليابان. هذه القنطرة اللي كتدخل ال village مدورين بها الخضوره، ولكن محمقاني الخضوره اللي هنا. شوف الطبيعة كي دايرة، شوف واو على جمال كي داير. شوف حوض فيه الاسماك من هذه الجهة هذه. وكتحد من هنايا كنت شوية ونطيح. شوف البجع كي داير تما، كاينه الايوز ولا البجع ولا ما عرفتش، المهم شي سميه كبير على الايوز. هذا الايوز ديال عرفتي ديالاش، ديال واحد العائلة ديال 15 واحد ولا في الرفيسه العادية. او تبرع هذا transport باش كيدورك ال village. هذه الدخلة، غناخذ واحد الدورة خفيفة. شوف التفاصيل ديال البنايات اللي كانوا دايرين، شوف التفاصيل والالوان. شوف هاد البلاصة هذه بهذا اللون، وهنايا بهذا اللون، وهنايا دايرين عاوتاني بلون اخر. شوف الضبابه اللي هي على تسع على بعد. We have to pay here? No. Let's go. We go. هلا سي احمد راه حشمان ما باغيش يبان في الكاميرا، راه كنشدو غير بزز. اكثر من 50 عام قبل، ولكن هاد 24 عام جددوها كاملة. شوف المعمار اللي داير ليها، مقاهي وشوف اي بلاصة. Is a church there or? It's no, not It's not church. just. Not Just a building for you can go up and see all the Bell there. Yeah. ديما المحلات ديال les souvenirs وداك الشيء. هنا دوك القطارات اللي كيدوروك. هو village صغير بزاف، يعني ماشي شي حاجة كبيره، يعني تقريبا 10 دقائق انت درتيه. هذوك العربات اللي كانوا كيستعملوا بكري is old one، people use it before. هاد العربة اللي كانوا كيستعملوا الناس هنايا قبل، بطبيعة الحال دخلوا على صبغوها وقادوها. كاتبينها restaurant، le balcon. عرفتي دخلها ضربتني شي واحد الفريخ. أو، عرفتي شتي، شوف ال papier peint كي داير، بقاو تما، هو قديم عاطي الريحة في سميتو في المكان، يعني فعلا style قديم. نيسا قال لك لا، هذا غير برج دايرينو باش يطلعوا الفوق يشوفوا المنظر من الفوق كي داير. كاين بحال هذا البني هذا، كنظن انا واقع هاد المباني كلهم حولوهم لفنادق، كنظن يا كلهم هاد المباني هادو اللي كانوا ساكنين فيهم الناس جددوهم وحولوهم لفنادق، ولاو اما restaurants، فنادق، مقاهي للسياح. دابا كنتواجدوا في القرية اليابانيه، هذه البديه ديالها، ولكن ما عرفتش علاش الاسيويين دائما كيطلعوا للجبل. كاين بحال هذه اللعيبة هذه هي اللي هذا هو الشعار ديالهم اللي دايرين في الدخلة ديال القرية ديالهم. سمحوا لي على هذا الصداع اللي كاين دابا، ما عرفتش علاش. دابا خصنا نطلعوا هاد الدروج كاملين نطلعوا القرية الفوق. الفرنسية كانت في الارض واليابانيه دايرينها فوق الجبل، ولكن ماشي بحال داك Batu Caves اللي كنا فيه قبيله. Batu Caves اللي كنا فيه قبيلة كانت فيه تقريبا 270 درجه. هذا ما فيهش بزاف، فيه تقريبا فين شتا دابا فيه 88 درجه. سالينا الدروج، قلت لاباس، شوف طلع عاوتاني كيداير هاد الدروج اللي طلعت غير في هاد النهار هذا، ما طلعتهمش هادي عام. يلا شوف على ديكور كي داير لها، كيبان لك قمة الجبال والسحاب والضبابة. شوف من هنايا، شوف الا كتبان لكم هبطة لتحت. عندهم لغة مالاي، باللغة ديالهم نسيت سميتها، كيسميوها الجبل العالي. هاتو شوف على الطبيعة كي دايرة. تحب راسك في ادغال السافانا. صوت الطيور والطبيعة مخلطة ما بين أشجار الموز وشي أشجار أنا ما عرفتهمش الأنواع ديالها. أخيرا وصلنا هذا سلامات the Tanki Japanese village، القرية اليابانية. كتقول لك دابا you are now at 3500 feet above sea level، 3500 قدم على مستوى البحر. واو على طبيعة هنا، واو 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 واو، واو. شوف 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 شوف، اسمع اصوات ديال الطيور، من القرد. ما توكلوا، ما تقرب ليه، ما دير ليه والو. سول دابا، قالك مازال خصك تطلع، مازال خصك تطلع. واش ما كيتقادوش من الطلعات هادو؟ انا بغيت نفهم علاش الاسيويين كيبنيو غير في السماء، واش ما قاداهمش الارض ولا خايفين من الطوفان؟ اوه، هات مازال دروج اخرين عاود. ها ها ها، انا عند بالي كملتهم. الله كنا وصلنا الله. شو عنكبوت مطلعة حيوان كي وكما معروف ديما اليابانيين كيهتم بزاف بالطبيعة وبالخضار، فين ما كانوا حتى في ديورهم تلقى الدنيا عندهم كلها خضرة. شوف شو الدنيا كي دايرة، شوف. شو الأسماك، واو سبحان الله العظيم، شو على اللون فيهم كي داير. نزيدو نطلعو مازال. 不是肩膀 Excuse me? Oh yeah. The village is up. Yeah, it's like around here is like the whole place. Yeah. This is called a village, small village. Thank you. Thank you man. Village دابا هذا هو ال village نيت، انا صحابي حتى نوصل ليه وانا راه déjà فيه. واه واه واه، شوف شوف شوف، راه هما الديور ديالهم هنا، لان هاد القرية ديال اليابانيين تبنات في نفس الفترة اللي كتبنات فيها القرية الفرنسية، غير هي قرية فرنسية بات لي صغيرة بزاف، اما هذه اليابانية شتا كبيرة شوية، يعني واخده مساحة كبيرة على القرية الفرنسية. وكلهم قال لك تقريبا هذه واحد 50 عام، 55 عام تقريبا باش توجدوا، يعني جاو الناس سكنوا فيهم هنايا، داروا حياتهم هنا، داروا امورهم. بحق هادو ما بانش عليا بانهم جددوهم، ماشي بحال هذيك القرية الفرنسية جددوها هذه 25 عام، يمكن هذه خلاوها كيف ما هي. هنا دايرين اتجاه ديال اليسار لان tatami spa، خضوره في كل بلاصة، خضوره في كل بلاصة. هادو دايرين الطرف الجديد دابا ديالها. نغادروا القرية اليابانية، ما باش فيها شي القرية الفرنسية عجبتني على القرية اليابانية. اليابانية ما دايرينش فيها شي حاجة كثيرة، ما فيهاش بزاف د الحوايج، يعني ما يعني واقيلا ما عطاوش الاهتمام اللي عطاو القرية الفرنسية، زعما جددوها وكبروها وقادوها منطقة سياحية. اليابانية ما تهلاوش فيها. ايوا راه دابا الهبطه، نشوف حالنا، غنمشيو لبلاصه اخرى عاوتاني دابا مع ال guide، نشوف اش من بلاصة غادي دينا جديدة عاوتاني ليها. ولكن بصراحة نفعتني هاد الدورة ديال ال guide. هاد البلايص ما يمكنش تزورهم في نهار واحد الا ما كانش عندك الطوموبيل ولا كاين شي واحد اللي يديك. خصك اول حاجة تعرف فين غادي تمشي، ثاني حاجة باش غادي تمشي. هكايا مزيان كيديك بالطوموبيل، هزك من l'hôtel ويديك يضربك النهار كامل ورجعك ل l'hôtel، وهو عارف البلايص بالضبط، يعني كتربح الوقت بزاف. يعني في نهار واحد هذاك الشيء غتزورو مثلا في 3 ايام، غتزورو في نهار واحد. They will eat something. They wait there something. Then people give. Yeah. سيادنا، حنا دابا جينا واحد البلاصة سميتها Genting Highland. هاد Genting Highland بلاصة اللي هي عالية على مستوى البحر ب 800 متر تقريبا ديال العلو، يعني فيها من الفوق كتشوف كل شيء، من العلو كيبان لك كل شيء. بحق حنا ما عندنا زهر، تلاقينا مع الضبابه، ما كتشوف والو، ما كتشوفش حتى قدامك، عاد غادي تشوف العلو. كتبان لك على الطبيعة كاملة وعلى KL، يعني كوالالمبور كامله. الحق المشكل ما تلاقينا مع الجو خايب، ماشي الجو خايب، هي اصلا تحت راس الصهد وكل شيء. طلعنا الفوق جو اخر، يعني عالم اخر، محرك البرد. شوف الغيام لهنا، شوف الغيام، ما عرفتش كيبان لكم في الكاميرا ولا لا، ولكن ما غادي يبان لنا والو مع الضباب وهذاك الشيء، ما غادي تشوف حتى حاجة. العاب ها بلاصتكم. قال لي هاد البلاصة هادي اول وحدين جاو ليها هما الشينوا هنايا، وبداو كيبنيو هنايا، داروا شي اوتيل واقيلا، كانت بلاصة منطقة خاوية. من بعد تبعوهم كلشي من عند كاع الشينوا وجاو من وراهم، صافي ولات منطقة عامرة بالسياح. Thank you bro. ولات الدنيا كلها اوتيلات، كلها عامرة بحال هكايا، يعني داكشي علاش كتلقى فيها بزاف الناس ديال كوريا وديال الجابون. ticket ديال cable car ولا التلفريك. بالحق انا ما غاديش نجربو هنايا، راه كاينه منطقة اعلى من هنا والجو كنظن غادي يكون احسن. عندهم واحد غير هادشي كازينو، حيت ماليزيا قالت ممنوع فيها الكازينوات على حسب اللي عاود لي داك اللي قال لي داك ال guide. كاين يعني ملي كنقول لك اسامي كنقصد بهم كوريا، الجابون، الشينوا، كيموتوا على القمره، عندهم القمره شي حاجة في الدم. الا ما كانش في كازينوات كيكونوا في ديك الماكن ديال القمره، يعني كتلقاهم عايشين داخل. والناس مثلا اللي عاشروا هاد الناس هادو راه غادي يكونوا عارفين الطبع ديالهم كي داير. اللي مسموح بها باش يكونوا فيها كازينوات وهذاك الشيء ديال القمر هي هاد المنطقة هادي ديالي باش يوريني، لحقاش بصراحة دخلت في هذا المول هذا ما بان ليا والو. دابا جا عندي قال لي راه ما غاديش تعرف، اجي نمشي معاك باش نوريك. ها هو معايا دابا، هو بنته فريقه مسكينه من عند في الطوموبيل. تحت واحد restaurant japonais الا باغي تاكل طراوه، اكواريوم غير ديال الحوت طري. عمري ما كيتخرج هذا الحوت هذا كيتكال، هذا تحشم تاكلو، هذا تحشم، هذا ديرو زربيه، ديرو شي حاجة. شوف ال crabe قداش من المقلع. شوف كي داير، سبحان الله العظيم، شوف سبحان الله العظيم، شوف la coquille ديالو كي دايرة، شوف مخرج عينيه كي داير. خصو كيكون غير ديال دوق ماشي ديال شبع، ديال دوق وسير. بصراحة في هذه البلاصة هذه كتخيل راسك غير في طوكيو ولا في الصين ولا في شي بلاصة كلها عامرة غير بهذوك اما الشينوا ولا الجابون ولا المهم تايوان ولا. طنجيه ولا لا؟ واحدة اخرى. وصلنا للعالمية حنايا. واحد الشلال بعيد لهيه الى بان ليك. لا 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 لا، سولتو قلت لي واش طبيعي ولا اصطناعي، قال لك لا اصطناعي. Yes, can please. But you can go only with the cable car. This one? No, there. There? Yeah. You must enter the theme park. Ah, you must enter the theme park and after you can go there. اه okay. سي بان هذيك الا بغيتي تدخل تما كاينه خصك تدوز على المعبد. راه الا شفتي تحت الناس كيشطحوا المعبد. صح دابا اكتشف بان ماشي معبد، هو معبد وفيه بلاصة ديال الملاهي وفيها بلاصة الالعاب في نفس الوقت. كاين داك الشيء اللي تما كاين اصطناعي، ما عرفتش باين لكم في الكاميرا ولا لا. هنا اللي قال لي البلاصة مفتوحة، ولكن قال لي واقيلا سدو. سدو. But they close. This sort of ديال بحال cascade ها، والتليفريك هو هذاك اللي كيجي من الفوق وكيدوز على الاوتيلات، البلاصة كلها اوتيلات. وهذيك هي مدينة الالعاب اللي كاينه داخل في ال temple، في المعبد. شعلت العافية تما، كاينه واحد البلاصة كتبان لي محروقه، شعلت لهم فيها العافيه. دابا سدوا حتى صوبوا هذاك الشيء كامل. راه كتبان لي البلاصة محروقة هي حتى هي، ما عرفتش اش حرقها براسو هو، ما عرفتش. نور على من الفوق شحال ديال البشر، تبارك الله. هنا groupe ورا groupe ورا groupe ورا groupe. The casino, there theme park in the في اليمين قال كاين كازينو، وفي اليسار كاين المعبد. هنايا هنا كاين كازينو وهنايا كاين temple، راه كاين تما كاين مكتوبة Sky Casino، وهنا كاين المعبد temple اللي شفنا دابا، اللي بانت لكم في الكاميرا ديالو بعيده، هو هذا الدخلة ديالو. الصور ماشي حلال، شوف واش دايرين فيه الكرعين، كاتبين هذا الدخلة انه ماشي حلال. هادو كلهم كرعين ديال الحلوف ماشي ديال البقري، ولا الكرعين ديالنا كاع ما تفرق بيناتهم، كاع ما تفرق بيناتهم. جاب الله كاتبين عليه بعدا ديال الحلوف وكاتبين عليه مطعم غير حلال، ما طيح عليه عمى. ديالنا دابا يلا كنا في جو سخون مطنطن، واحد شوية تحرك البرد وواحد شوية جا رعدة الشتاء. جاب الله يلا طلعنا الطوموبيل وهي تبدا هي على صراتنا راه برا. هاد السيد هذا دار معايا با الزوين بصراحة الله. اليوم عرفتي الجو قبيلة كيفاش كان، راني صورته لكم، قلت لكم راه الجو خايب بزاف، طاحت الشتا كاع، السيد كان في الطريق وداك الشيء، غير بانت ليه صحات والجو صفا شويه، قال لي والو غادي نديك دابا. شوف على الديكور فين جابني، شوف شوف.